تحية جدارمي برأيه واضحة. تالي لا حول ولا قوة الا بالله. كي داير الثلج اخا عبد اللطيف؟ نعمة الله زينة، واللي قال شي حاجة يجي مرحبا به. سير اخا عبد اللطيف، وراه المازين انا خير. هذا ما تلقى به عليه شي كلب ولا شي. شحال هاد الكركاع هذا؟ شحال؟ الكيلو ولا الميكا؟ شحال الحل؟ كاين 110، كاين الدجاج هذا؟ لا بكري هذا. بحال في الثمن. هذا بعقله. بحال الثمن. قال لك 4000 ريال طاسي. صافي. لا كيفاش 4000؟ ها البلاصة اللي تيكريو فيها، ها البحيرة. راه خالد دوق. لا باش نشكروا الناس ديال اليوتيوب. الناس ديالو كاين بنادم. يا سلام. حل حل. واه واه. داكشي رقيقي. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم اني اسالك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ما كاين ما يدار، كنا نوضو مع الصباح ونضربوا لواحد وجهه قريبه من مراكش نشوفوا فيها الثلج. اكيد تكونوا عرفتوها اللي هي اوكيدن. واحد خارجين من الحومه دابا وغادي نبداو ان شاء الله. نتمناو التوفيق والتيسير ان شاء الله. ها الاخوان غادي نديرو ال départ من هنايا، ايوا نمشيو نقضيو غرض تقريبا شي ساعة ونص هكا ديال الطريق. دابا حنا دايرين ال départ من بين الأقشاب. طبعا عمدان عبد اللطيف راه داي معاه المنطق، مشى يجيب اللي قال. يلاه راه قد تسناو في ال station، يلاه ديرو l'essence. داير انا واحد التكبيطه ديال المعق، والله الا واحد التكبيطه الماريو لبسو معاه، وصراحة والله ما حكى لا في رجليا لا في يديا لا في راسي والو، سخون نيت. تحية جدارمي برأية واضحة. تحية جدارمي برأية واضحة. تسالي تتسالي. هو دار الليل ماشي مشكل. سير. دخل سير دخل. الاخوان حنا وصلنا دابا لوكيند. مرحبا، جولة راه زينه. هانتوما راه الطبيعه. طافي عاود تجلب. ياك اخا لطيف. والله العالم بالله والكار موركار. داتك 90 ياك؟ اه. لا عندك شي 50 درهم. سي 50 انا. راه الشمس ضاربه. كوباتي تي ماكس ان شاء الله. لا حقوبه لاش؟ تي ماكس ان شاء الله. ولا شي هوندا كاع. هوندا ونجيب الحومه كامله. ها؟ طلعوا يا تقلبات الله يعاونها. صراحه هذا واحد الجو هنا ناضي. جو بيليكي. طبيعة. اللهم بارك. بابا عبد اللطيف ولا شي مصور. تصور هنايا 100 درهم. ها؟ مرحبا بك. لا غليت عليهم 100 درهم اخاوي. 10 درهم 100 درهم. 100 درهم. غالية. تعاملوا معاهم ظروف. والله الا احسن حاجة هو جينا في الخوا. شي بلاصة تكون وكيف الخاوية. طيب عليك بلاد مزيانة. دالوج زليجة بزاف بزاف ما كايناش حتى تزلق. راه بدا تيذوب الثلج. ها تيذوب. الحمد لله غير جاي الشتا جاي الثلج. تيذوب بدا. راه جاي المرات. الله راه عندنا ثلاث شهور الطيب ما بقاش اوكي جات شحال هادي كتحط الشيخه دابا علاش؟ لا لا غادي كاينه قليله دمروا غادي برا صافي. لا قليل لا كثير لا راه ما لقيناش. اشوف هذوك الجراب الا نمشيو لهم نصوروا فيهم. والله ما عرفتهم فين. هذوك مشاو واعرين. واعرين واعرين. هذوك تيطلعوا مهيبين اصاحبي هذوك. ما تيقول لكم والو تما. ما كاين اللي يهضر معاك. عجبني انا اليوم بعدا في الموطور هي déjà ويطوب النفط ويخليها البرد. الطريق هي اللي خايبه اصاحبي. بعدا شمينا الريحه ماشي بحال والو. عرفتي ملي كنمشينا هنايا ماشي لحقاش انا والله انا فين الشكاس انا ما شفتيش. دير المعدل دير شوف السكر. اخر مره جبت لي انا في كورونا وطاح. هي صورت هي ما تصورناش اخويا زاد شي صور. واعر هذيك ديال 19 واعر. هذه هي ديال التسع لقيا. خاسرين هادو خسروا. عندي هنا فيها ثلاثة فرقات. حتى نهار اللي حدثت بك تيكون هنا والو. والله الا احسن حاجه هو تجي اثنين وثلاثة. عرفتي راه الطريقة تمرك فيها لا وصلتيها. راه الكاري من ربك. دابا اليوم كتجي في المركب. واجب نصورك. هاك ما توقفها هنا بغيت تصور هاك. هاد البلاصة هادي زينة. ايوا بغيت توقفها هنا بغيت تجي تصوير. تجي تصويرة زينة. دابا راه المشكلة ما خصكش تجي مقابل مع الشمس، ها تتحرق لك التصويرة. ولا شنو؟ دابا الشمس الا تعكس لك دابا التصويرة. يا التصوير هكا يا هكا هكا راه ما تجيلكش التصويرة كون هنا يقين. ما تصور هنا. زيدي شوية ونجيبو هاك. لا لا تدخل خيبك الصورة. الشمس يكون قدامك وانتم ورا. زيدوا باقي بطلعوا. على حسب شي تصويرات شي 3 ولا 4 يطلعوا واعرين هنايا. هبط في الكاياس ما تهبطش في الثلج. ولكن هذيك المرة جينا ما كيبانش الكاياس. اجي اجي نضربو شي تصاور. يلاه السي عبد اللطيف. يلاه السي عبد اللطيف يلا. راك ناضي. اليوتيوب. ولا بيو. allez chez le Rio. شي واحد عطيه الستارة. لا شوف اللي لو شفت عندك التليفون شي واحد دقيقة. لا لا. الصورة هي هكا شي كيف هكا. سير اخا يا اليوتيوب. لا. السي عبد اللطيف هز الكاميرا. اتمنى في وجهنا. ها هذا خا قال لك هو بيفتح في اليوتيوب شي هذا. هذا خا. مرحبا بكم في مراكش. وكيمدن، قول لي وكيمدن. يلا خاوي. كازاواجيو مرحبا. يلا والله الا راه ما كاينينش شي جوج قراعيش، تكون عندي جوج قراعي ما نتزلقش بهم. عرفتي اش بغيتي دير لهم جوج قراعي؟ بتمعسهم مزيان، بديت تلصقهم وحده في رجل وحده في رجل، افضل معلف. بس كاين. هاي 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 البلاصة وهذيك اللي فين كاين هذاك فين ما بقاش الثلج، هي ديال الزليقه والمعقوله كنجيو من هنايا. فين كنزلقوا الناس؟ مازال دابا راه حجر، كاين شي حجر. فين كان يزلقوا؟ تزلقوا هنا. هذه هي البلاصة. دابا راه غادي دابا غادي تبدا تنزل بها وكتحرد شي الحجر. اخويا لا الاخوان يلا نمشيو لديك الدار نضربوا شي تصاورات ومن هنا نمشيو ليها، ما تبقاش قاعد. هذاك ما فيهمش، هذاك ما فيهمش الثلج، نمشيو نضربوا في هذيك ونهبطوا. دابا شحال دابا الساعة؟ شحال؟ شي 1:15. كانت 1:15 نمشيو صافي، نهبطوا نمشيو على رجلينا حتى نوصلوا لهذاك ونمشيو نتقتلوا. بالضبط. لا حول ولا قوة الا بالله. كي داير الثلج اخا عبد اللطيف؟ نعمة الله زينة، واللي قال شي حاجة يجي مرحبا به. سير اخا عبد اللطيف. وراه المازين انا خير هذا ما تلقى به عليه شي كلب ولا شي. طلع البيت. سير اخا عبد اللطيف، راه انت هو مساند هاد الحلقة هادي. سير اخا عبد اللطيف سير. لا كلام فيه. عبد اللطيف فين غنمشيو دابا؟ فين؟ ان شاء الله مرة اخرى اوزو. لا فين غاديين دابا؟ دابا غادي نقصي ولا اش غادي؟ نمشيو لداك الدور للهيئة. حنا نشوف ان شاء الله بسم الله. مازال نصوروا الطاجين واحد الله حتى هو. عبد اللطيف لا عجبتني ديك الساعة الطاجين شي حاجة اخرى. لا عندك هادو تيضرب فيهم الطوع، عندك قصة السلوكات. تضرب فيهم الضخ عبد اللطيف. راه هما اللي جا تيديروا في الحدود، غادي تدوز منهم كيعطيك. تحذر تحذر انت. سير اخا عبد اللطيف تحذر. تحذر فيهم الضو. السلام عليكم. شحال هاد الكركاع هذا؟ شحال؟ هذيك 15 الكيلو ولا الميكا؟ الميكا ماشي مشكل. درهم. هذيك 15. قلت هذا منقي راه كاين. منقي هذاك؟ شحال داير هذا؟ اي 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 بحال هادي نيت باقي لها منقي. لا بحال هادي منقي هادي. هذاك راه ما باقيلوش هذاك. لا تتخفض الله. شحال تجي هادي شحال؟ شحال تجي قول شي ثمن؟ 40 درهم. لا لا قاصحة 40 درهم. طيب مليح. لا والله الا قاصحة. راه عارفين ولكن لك هذا غير 10 درهم. يانا شي 100 ريال في هذاك مزيان. ها اللي قلنا لك. تبارك الله عليكم ما عندي ما يتسالكم. هذا ما زعما لا شي واحد هذا ما بقى فيه شي حاجة. هذاك الشيء اللي شفت. هذا هو قال لك 10 درهم. هو الا بغيتي نحسب لك 10 درهم. واش خو هذا نيت ولا؟ خو هذا. كنت ناكل الكركاع راه تقسم كنشدو واخا. ولكن هذا تسيب الخاوي ماشي نهضر معاك معقول. بغيتي هذا راه ما كاينش. والله الا قاصحة. والله الا يستاهل يستاهل. واه. ها الا ديتي هذا عرفتي اش ديتي؟ ما كاينش مزال. شي حاجة اللي شديتي. حنا بينا ندوقوا راه عندنا. الحمد لله. صافي. خلي انت. غليتي عليا والله الا غليتي شي 20 درهم. فين تعلمتي هاد اللعيبة؟ والله الا بغيت عليا ناخذ 20 درهم. بغيتي هاك دير. ولكن هذاك راه شي حاجة قليله انا خاوي. تلقى فيه الخاوي تلقى فيه العامر. راه ضروري كاع هو هذاك ماشي يقول لك كلشي عامر. غير هذا راه هذا ماشي بحال هذا. مرحبا بغيتي هذاك. تقدم على شوية في الثمن ضروري. يلا الله يحفظك. هذاك الشيء اللي كاين الله يحفظك. هذاك الشيء اللي الله يحفظك. سير اخا عبد اللطيف سير. ها؟ فريكسي ترافاي. عندنا هذا نيت. واش تجي اللحمة اش حطنا فيه؟ ما كبير كاع. السلام عليكم. السلام عليكم. واه تالينا اخويا. كاين احيانا حل كاين 110 كاين الدجاج هذا. لا بكري هذا. ما كاينش شي واحد ديال الدجاج. كاين مازال خاصو شوية. مازال ما طاب. واه شحال يطيب كاع شحال؟ كاين نص ساعة المازال. وشحال داير الثمن؟ 80 درهم. 80 درهم ديال 4 الناس هذا. اش بان لك؟ وهذاك حلو حلو. كاين هذا بالزبيب. الزبيب هذا. الزبيب كاين هذا بوحده. الدجاج نيت وريه. ناضي هذا بحال في الثمن. هذا تيبان لي بعقلو. هذا بعقلو بحال الثمن. 80 80 صح. نص ساعة قلتي؟ نص ساعة اللي معاك. اش قال لك؟ مشات. سير يلا. يلا سير الله ما يستر. كاينش نخلي لك شي واحد غير ما قريب. لا بينا البقري زعما هذا. بينا الدجاج. صافي وخلينا هذا كان نص ساعة حنا جايين. يلا هنا هو هذا. وهذا كان كنت صافي فهمنا. سير علمو كاع. يلا واه نص ساعة وحنا راجعين. انت اللي بتخلص عبد اللطيف هادشي. صافي مشات. قال لك 4000 ريال طاجين. صافي لا كيفاش 4000؟ خلصوا 4000 ريال كاملين. لا ما بقاش حابب ندير طاجين كبير. تباني صافي قال لك نص ساعة ماشي مزيانة. يلا الله يسر بصحة والراحة. الا كاين شي معاه شي لعبه شي مناضه ولا لا مناضه لا تيحسن لي. لا تيحسن. لا بتشرب مناضه شغلك هذاك ما تشربهاش انا. المناضه ما كدوز ليش انا مع الطاجين. دابا ليه؟ تي زعما ما كيدوز ليش مع الطاجين. صافي جبت لك مناضه. دابا حنا تنتخطاو غنشربوها ماشي نشربوها معاه. كم ساعة؟ شي جبت لك بدا من هنا بدا من هنا وغادي راه الناس ملي تتزلقوا ضربتي عليهم مع هاد البلاصة خوات مشاو ليها. المهم راه جينا وشفنا الطبيعة زينة هادشي اللي كاين la perfection. المهم راه نخلص على حساب. المهم فين الناس يشوفوا. واش دابا ترجعوا هكا ولا ترجعوا هكا؟ لا غنمشيو هكا حنا غاديين. باش نمشيو نشوفوا العوينة. يلا نمشيو للعوينه ونجيو نضربوا زعما العوينة نخليوها تا نخلوها. والله زين اخو احمد خليها في ال gardien حسن نبقى مرتاح. خليها في ال gardien باش الا خرجتيه خرج direct صافي. ما كعيتي اخا احمد. ماشي مشكل قريب الحال. اي ما خليش طيب هادي شي خليها عند ال gardien وحدك ليك. اش هذا؟ انت بنتي هذيك سميتو بنتي هادو ما نخليهاش كيكيران. حتى انا راه خليت البلاصة اللي تيكريو فيها. مرحبا بكم اخا الكازاويين. مرحبا بكم الكازاويين جيو ها فين تكريو. الله يكريم. وتديروا ثمن مناسب وتتساعدوا مع الناس. مرحبا بكم. تتساعدوا مع الناس الدراوش. ويا العشير الله يحفظك. ها ال gardien ديالنا خاوي. امتى غادي تغداو عبد اللطيف امتى؟ نص ساعة ان شاء الله ولا الساعة 1 شوية. نص ساعة وتغداو ان شاء الله. الصيف يلاه نمشيو للبحيرة هاي. نمشيو للبحيرة دابا نشوفوها. دابا هذيك البحيرة علاش ما جمداتش عبد اللطيف؟ ان شاء الله غادي يجي الثلج ثاني وغادي تجمد. غادي تجمد. غادي تجمد جاية الشتا ان شاء الله راه قالوها. نتمناو الخير. ها البحيرة ها. البحيرة نقيقية. بلدها معنا. النقايط. كانت هاد الوجهة هادي نقيقية. ما ناضي نخاض. القرقاع عبد اللطيف. عبد اللطيف القرقاع. معلم انا بخير اسيدي. صحيحه. شحال داير هاد القرقاع؟ على 50 درهم. اواه اواه هذا 15 هذا 15. دوق. لا باين باين باين. لا زين راه خلص دوق. باش نشكروا الناس ديال اليوتيوب. الناس ديالو كاين. الناس ديالو كاين تما. راه لا هكاك نقية. المكلير يا صاحبي. يلاه السي عبد اللطيف، كي جاتك الخرجه؟ برا. تاك تاك. Direction. وين؟ 5 5. ها هو المنظر بانورامي، شوف يا سلام. كاين كيجي معاها. شي شويه انا واش هاد الوايجين. شي شويه الحين هنا يجيو عندك ثلاثه قدام. ديروا ولا ديروا بالله. يلا مشيو نتحركوا. ها انتما بانورامي داكشي. يا رخام دبان. ها هو المنظر الاخوان بانورامي. تبارك الله. تصورنا معاه اخويا تما. اللهم بارك. حنا دابا عند مولا داك القص ديال قبيله، ها ال vue الطبيعه ديالو. المهم طاجينه شدينا بشي 80 درهم. السيد ها هو السي احمد، هذا خا السي جاب. طيب ياك علاش بحال الحله واه داكشي رقيقي. ضربوا ضربوا تران. الله يرحمه. عبد اللطيف وزيد راه هذوك ستة. هما الطوبيس قالوا في طاجين. بيسخنوا ليك اكل دابا. حتى ياكل بالك دوز مع السخونيه فوق ديك. بسم الله. ماشي جينا عندنا في الاوزون هي ما تسالش، انا ما كنقولش تسالش. خوان الطاجين راه ساهله، عبد اللطيف اللي ساهله. هو اللي خرطو خرفيه. ما تحسبش قاع. يا سيدي مرحبا بكم. صافي خا لطيف مشينا. الكاميرا تكلم. هز الخا عبد اللطيف. صافي c'est fini الخرجه. يلا هادي الشارع فيها عندنا هادشي اللي كاين في الفيديو. يلا نشوفكم في فيديو اخر. سير دابا عند ال gardien فين حطينا 100 ريال ياك. يزيد لنا شي يقول لك شي 40000. تحية قطارمي برقية واضحة.